قالت لي شنو هي ديما في جيبك؟ من بكري انت تخبط وتعمل لي ديما في جيبك. في جيبك. شنو هي اللي ديما في جيبك؟ نص الليل ماش تحب. هي جيتك خاطر باش تمسدي لي رجلي وبعدك نمشي. يما يا اخي normal طلعتي لي نص الليل باش نمسد لك ساقك. شيء تو باش نمسدها ونمشي نسخنها في ال couverte. هي برا ورقد انت على روحك. لا ما نجمش، مسدي لي ساعة. يعجبك شي تو باش يولي لك ادمان يا اخي الدوابه. اي والله ادمنت سيء، عشان ما يجينيش النوم وما نذوقش النوم الا ما تمسديلي بالدواء هذا، يرتحني ونحس براحة. صدقيني وبالحق ونحس براحة، صدقيني وبالحق ونحس براحة. يجي مسديلي ساقي ومسديلي كتافي. بوا Orgaflam، وريني وريني بوا Orgaflam. فما برشا يعملوا لي شيء يا اخي بالحق à ce point الدواء. والله. والله à ce point. هاي امي معناتها تحلف لكم الدواء ذا راهو معجزه بالراس. تشوفوا امي طلعت لي نص الليل باش نمزدل هاي.